المشكلة اللي انا مواجهها اني انا اليوم نلقى روحي 22 جوان ما عندي حتى فرنك، وليت انا ما عندي حتى قيمة في الجامعه. بالك حاجة هذا في بالك قاعدة توصل لي برشا كلام تاع تهديدات اللي اننا نجموا ندافعوا على رواحنا ونجموا كذا ونجموا كذا. معناها يعني انا نجم كان رئيس الجمهورية لان خاطر انا نجم نحكي له بالاسم، اليوم هو الوحيد نجم نحكي له بالاسم. معناها لازمك تجوع وتسكت وما تتكلمش، هذا اللي فهمته انا. اقسم بربي، اقسم بربي راهم يحبوا يرجعوا الحكاية حكاية فلوس. ما عادش يهمني بالفلوس، ما عادش يهمني الفلوس. راني شفت التوانسة كيفاش عملت، راهي العباد قالت لي خلصونا احنا l'entraîneur، راني نوريك ونبعث لك كل شيء. راهي جاتني الدور، راهو اللي خلاني ما جنسش راهي العباد، راهي فرحه العباد وكيفاش كي نعمل حاجة. راني نجم نبعث لك capture ات تاع دول حكي معايا، راه مانيش تحكي في كلامك عورة. تحس في روحي رزين على العباد، فهمت كيف؟ الوقت انا ما عندي ما عملت، شنو ذنبي انا في الحكاية ذي كل؟ انا ما لقيت ما نعلق، راهو الحقيقة ما لقيت ما نعلق. نذكر وين الناس اللي ما تعرفش اللي انت تعرض عليك باش تغير جنسيتك الرياضية ورفضت معناها. رفضت وعلي قال لي العباد في تونس فرحانة بيك، قال لي ما تغدرهمش كيما هكا.